تعال. بحب ياكل جزر. لا والله جد عم بحكيك جد. والله يا خيي يا خيي، ليه هيك انتم بتعملوها؟ يا زلمة. انا ما خصني، انا ما خصني. تعال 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 هيك. إيه. بس هذا اسمه شو خطر على بالك جبت هامستر؟ انا بعرفك عم تشتري هامستر، انت شو خطر على بالك تشتري هامستر؟ انا كل عمري بربي هامستر، بحب كثير الهامستر. كل عمر وقد بيعيش فؤاد؟ والله بلا مسخرة هلا. والله شي 3 سنين. No way. بيكبر ولا بس ضل زي الحجم؟ هلا هذا يمكن اسا شوي اقدر بس. ايه هو شو بيسلي يعني؟ هو شو اللي بيسلي؟ هو الحلو فيه انه نظيف، اول شيء بينظف حاله. اكله نظيف. ايه. هيك شو مهضوم، كثير مهضوم. هيك بتفرج عليه كيف بيرتب اكلاته وبينام كذا، بحب انا كثير بحبه. هذا اسمه كشمير. كشمير؟ حط لي كشمير. كشمير هذا كشمير هيك. كيف الله يسلمك. والله طار، انا فكرت كان عندي صبر، رجع طار الصبر عن جد. فؤاد طير لي الصبر اكيد، والله العظيم طير لي الصبر فؤاد. لا عليك والله عن جد بمزح، مهضوم والله العظيم مهضوم bro، بس انه I don't think I will buy انا يعني. لا انا والله cute. انا كثير بحب الهامستر والله. ليه ما اخذته معك على البرنامج؟ يا هيدا جبته جديد، كان عندي واحد قبل، كان عندي واحد قبل ايه، جوزته وحده، جبت له وحده جوزته، جابوا ولد. ما في، لا لا بقولوا عندهم نسوانجي، ما تجوز وتعمل روق، خليه ياخذ القطط على شوي الامور ابطا. ايه هذا المفروض هيك، هذا لازم شوي شوي. ايه ايه ايه. سمعت انت ولا لا؟ بوصوا مخه ولا شو؟ ريحته حلوة. ليه؟ ايه. بياكل البزر، بيمسك البزر بفقيها. ايه. بيخبيهم هون بتمه. ايه. عنده هون وهون هيك جياب بحط فيه البزر. عن جد؟ والله حطوا لي، انا بصير وزع له اياهم الجزر، بقشر له الجزر، بحط له اياهم، بصيروا يروحوا ويكمشهم هيك، بحطوا بتمه وبصير يخبيهم. عنده بيته مرتبه، هون بحط الجزر، هون بحط البزر، هون هيك، عرفت؟ ما ادري ايش بيحكي، لا ادري مش هالسوالف هذه اخر الليل يا زلمة. ليكو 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 ليكو، والله العظيم قديش شو مهضوم. ليك فؤاد بتتركه بال cage يعني؟ ايه ايه عنده بيته. بيته. ايه عنده بيته. بس ما بده كثير اهتمام والله. ما بده شيء. والله زير. هلا هالحلقة اللي جاية بعمل مشكل عطاب زكاة. ايه. بتعرف شو حلقة الثلاثة فؤاد؟ لا. وقت قال لك انا ex، انا ex وبضرب كاسك بينكسر الكاس. ما بتذكرها. بلا قلت لك كاسك وحطيت الكاس على الطاولة وانكسر الكاس. كنت قاعد برا، كنت قاعد برا انت وآية، قلت لك فؤاد انا خلص. ايه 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 بتذكر، بلا بلا. حطيت الكاس على الطاولة وانكسر. بلا بلا بلا، بتذكر بتذكر بتذكر. غنيت انا هيدا نهار خلص bro، يعني انا وعيت تاني نهار بعد مشكل بكره، وعيت تاني نهار قلت انا خلص bro انه رواق نيكولا ما تعصب. طلع النهار اللي بعده اضرب. بيصير في مشكلة للتنين بكره. انا ما بحكي في عيد، بس انا ما بحكي شيء. بتذكر بتذكر هيك شيء، بتذكر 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 شو المشكلة. يا ربي. No comment, no comment bro، كلش no comment. يا زلمة والله والله ما عبالي يخلص ال program. انا كلش عبالي. هلا انت ايه، انت فت اخر مني، انا بفهمك صراحة، انت فت اخر مني مش هيك bro؟ يعني هلاك انا عبالي يخلص، بس انه رح اشتاق له، رح اشتاق. Bro ما هو والله العظيم انا بفكر فيها انه بتزعل، لانه الاوقات اللي نحن عملناها انا وياك وكم شخص بالبرنامج bro حلوين، بس بترجع بتقول قد في وساخة، بتقول خيي خلص يعرفونا بقى. شو بك خيي؟ عضني عضني اخو المني ولا خليني يردوا يا عم، هذا بلاش يعضني. فيه بروتين، فيه بروتين فؤاد كله. والله هيك اذا شو عندك كله. آخ يا الله. والله رح نشتاق، رح نشتاق لل program، والله انا رح اشتاق له حقيقة يعني. بس ما قلت لك انا بوافقك bro، بس انه صار في كثير وساخة bro، انتبه. هيك في جمهور منه حلو يعني، وجوده بشع ثقيل وهيك وحكي وكذا. Very bad, very very bad. إيه هذا، إيه هذا بحس انه هذا بيريحني، بيريحني منه، ولكن غير هيك بحس بشتاق لل، بحس بشتاق لل program، والله بشتاق لوجود. I agree bro، والله I agree bro، انه حلو تحضر حالك وتحضر اوقات الضحك ما ضحك حلوين هو bro، بس خيي ما القرف مدري يعني bro تعطل هم تقول مثلا لواحد سكوت، قول لواحد سكوت انسى. اوف كانه عملت جريمة، وهن بيكونوا كل نهار سكوت وخراس وكذا. ليك في شغله انا بأسف انه في كثير اشياء كانت حلوة تكون، وانا عن نفسي انا اسا كان فيني يكون اسا اضعاف اضعاف احلى بال program، بس يعني؟ كان في طاقة بشعة تجي علي، انا تجي على نفسي، تجي علي. في ناس كانت تعطيني طاقة بشعة، يعني انا بقول يا ريت لو كنت قادر، يعني لو كان في لو كانت هالناس هيك فرحه اكثر او اخذ الامور بسلاسة اكثر، انه كانه نحن رايحين نعمل نخلق صداقه حلوة، نخلق جو حلو، ذكريات يا اخي، هي كلها ذكريات. بكره انا برجيهم لاولادي ولحفيدي ذكريات حلوة. ليه بدي كله مشاكل وغضب على شيء اساسا ما انه موجود وكره يا حو bro، البنت اللي كانت معك صارت معي bro، حلينا مشكلة انا وياك بيوم واحد، حليناها bro يعني، وحليناها وصرنا اصحاب اكثر bro، تخيل. 100% 100% انه هي ال show وكنا جوا فهمانين اللعبة، بس في ناس عن جد جاي ما فهمانه لعبه ال program. هو في قوانين لل program، في اشياء بدها تصير، في ناس لا وكذا وهيدا لا ما بصير وبصير. يا خيي ضيعانا ضيعانا. انا برايي كان في كتير اشياء لازم تكون احلى من هيك للاسف. بس بتقول انت اذا بنرجع بنفوت انا وياك اليوم بعد خبرتنا فؤاد، ايه، مع ذات المشتركين، مع ذات المشتركين بيمشي حالك ولا ما خلص مع المشتركين هي ما عم تزبط، هي قصة المشتركين. انت عندك شو بسين؟ لا هذا لصاحبتي bro. تركته عندك؟ لانه مسافرة منا هون. هي برازيليه دخلك؟ منك قليل يا ملعون. كلش في بدك تضحك شو عم بيقولوا المضغوطين فؤاد؟ عم بيقولوا نيكولاس صاحب وحده برازيليه كرمال ما تكشف حقيقته بالعربي. كيف يعني؟ انه كل شيء اخبار عني يعني بالعربي لما تفهم يعني بالعربي، عرفت شو؟ ففي عالم تبعت لها DM، تبعت لها DM بالانجليزي مترجم Google Translate انه نيكولاس واحد هيك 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 انتبهي منه والله. يا رب شوف في ناس مقهوره. شو بك man؟ حلو حلو الواحد يقهر، كثير حلو. I love it bro، كلش love it. زين كثير زين. ¿Cómo estás? وهيك فؤاد، بس انه اذا بدك تاخذ ticket على العراق ابعث لي bro. ليش انا ما بقدر اقول لك حروح، بس انه ابعث لي هيك باخذهم consideration يعني، بركة جنيت واخذت ticket. خي تعال 3 4 ايام. لك يا bro ايه، بس اذا انا بلبنان بيجي 3 4 ايام، بس مش من اسبانيا bro، ما ليك من هالفكرة. اسبانيا على العراق بعيدة ما هي؟ مش هاد بعيدة، انه بعمل اسكال باسطنبول رواق bro، بس انه اذا ضربت حساب انت عراق بضرب حساب بيروت، انا هيك بعمل اثنيناتهم. ما بعرف bro بصراحة، ما بعرف. خي ما هو يمكن علاوي يجي معي على لبنان. اذا اجى على لبنان بنزل دغري على لبنان bro. بس يعني طلع على العراق نروح نكمل على لبنان. bro اذا انت حتنزل انت وعلي على لبنان فرمر انا بنزل على لبنان bro، انه ما بعرف والله ما بعرف. خيي انت قل لي ولا تقطع، خيي قل لي، قل لي نيكولا رايح انا وعامل 1 2 3، قل لي bro. زين زين كلش خوش bro. عم شوف انا فيزا على تونس. كيف شو وضع الفيزا bro؟ حكيت مع مكتب كرمال تونس. ايه قال ما في، ما بيعمل الفيزا المكتب. كذا مكتب قالوا ما في فيزا ومسكرة الفيزا ومسكرة الفيزا، سكروا لي اياها من كل النواحي. قام دقيت للسفارة، قال بدك تنزل على السفارة تعمل فيزا دغري من السفارة. قلت لهم okay اذا هيك دي حلو. ايه منيح هيني اذا هيك. بالعكس السفارة it's faster bro. ايه يلا نروح. كثير بحب اروح على تونس كثير واسهل. ايه ايه انا agree، انا في رحت بدي انا بوراق الاسبانية دغري بروح فيها bro. دغري ايه سهلة عليك. كلش سهل. فيك تروح على المغرب ما هيك؟ شو؟ فيك تروح على المغرب. ايه بس بدي اعمل شيء على التليفون يعني، that's it. ايه، وجزائر ما فيك، صعب يمكن. لا لا، نفس بعض بعتقد المغرب العربي. الجزائر بيهلكوا الواحد، ما في حدا ايه كثير دخول الجزائر صعب. انا كان على بالي على الجزائر. انا بعتقد نحن اذا انت مقام بلبنان، بتخيل يعني، انا بتذكر وقت كنت بلبنان كنت بدي اروح على المغرب، كان كثير معقدين الاوراق صراحة. قبل ما تروح على اسبانيا؟ ايه bro، كانوا معقدين كثير الاوراق، انه مش no way خيي، ما في no way، بس انه معقدين خيي. انت كان على بالك تروح على المغرب قبل؟ قبل وقت كنت بلبنان، ايه bro. حلو المغرب ايه؟ يا bro، انا they told me about مراكش bro، انا of course يعني ما بعرف وين محلات غير، بس انه they say مراكش and كازابلانكا، بس they say مراكش is better bro. ليك مراكش كازابلانكا يعني كله، عرفت هذا الجو انا بيحلني بس بنحل كثير، بحب هذا الجو اللي بيجي على البحر كلش حلو والله. بس انا علي لازم اروح، لانه انا هون ماشي ساعة وربع من عندي bro، ما بعرف مش حنروح. فشخة دغري يا بتروح يا زلمة، نيالك والله. انا باخذ صاحبتي وبروح. اوه فيك بينضغط كثير، ما فيك وقت تتحمل. كلش ضغط، انا هذا بدي اعمله. انضغط لل maximum، حرام تقتلهم، بيروحوا bro بتموتهم، ما لازم يموتوا. ومش قصدي اضغطهم bro، بس انه بدي اروح مع صاحبتي، عارف شنو؟ انه مش حروح لحالي بالاخر يعني. يا زلمة هيك مهضوم بس ايه؟ ايه bro، ما بيهري شعر، بحبه كثير مش هيك، ما بيهري شعر bro. شاطر. كلش شاطر bro. شينو؟ ايه bro، بتحمله بيطلع بتكبه ما بيعمل شيء bro والله. حلو حلو. bro شو عامل فؤاد؟ بدك تطلع مع حدا اليوم؟ انا bro بعد شوي رح سكر، ما نزلت شيء. انا رح اطلع، رح انزل هلا اطلع مع حسين وسلار، طالبيني لان. طلع حسين وسلار، قول له يخفف لي شوي تحليلاته عن نيكولا. عم بيحلل عليك؟ ساعة ساعة ساعة. هلا هلا بحكي معه، انا طالع انا اجلد الدنيا هلا معه. شو؟